قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ويعيد له تلك المقالة أو راجرز ولا يدعغد فار دغ مقالة كم مقالة من وجهته يشاء إن الله يبارك إذا الله كمشيت هدايتي استاق ومشيت بداية الذي تم خير دعوته والله وهو أعلم الله سبحانه وتعالى خبر بالمهتدين يفتخر بأن الله خبر وبه حدثنا إسحاق بن إبراهيم وعبد بن حميد قال أخبرنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر وقال حدثنا الحسن الحلواني وعبد بن حميد قال حدثنا يعقوب وهو ابن إبراهيم بن سعد قال أخبرنا عن أبي سعيد كلاهما عن الزهري بهذا الأسناد مثله غير أن حديث صالح انتهى عند قول أنزل الله فيه بس ولم يذكر الآيتين أعطيت النبي وقال في حديثه ويعودان بتلك المقالة ويعودان دولك الزول ويعودان دولك الزول قول بتلك المقالة وشاسرة فدغ مقالة كم مقالة سنة الكارب أبو عدمين لك يا عبد المطلب لا يفكر بارا درسونا وفي حديث معمر مكان هذه المقالة الكلمة سنة تاسي ويعودان هذه الكلمة ويعودان بتلك الكلمة المقالة بغير سوى كلمة واحدة لو مكان هذه المقالة الكلمة فلم يزال به فيها من شك ودغب أن يولد من الكراكرز ولا بارا تدريب الكلمة وبه حدثنا محمد بن عباد وابن أبي عمر قال حدثنا مروان عن يزيد وهو ابن كيسان عن أبي هازم عن أبي هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعمه عند الموت قل لا إله إلا الله أشهد أن لك بها يوم القيامة فأبى قال فأن الله إنك لا تهدي من أحببت الآية. وبه حدثنا محمد بن هاتم ميمون قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا يزيد بن كيسان قال أخبرنا أبو هازم أشجعي عن أبي هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لعمي قل لا إله إلا الله أشهد لك بها يوم القيامة قل لولا أن تعيرني قريش لولا أن تعيرني قريش فتشيري وما تطهور مرك ولا جاب قريشان وما قريش تطهور مرك ولا ناس تطهور يقولون في بوين إنما حمله على ذلك حملتي أبو طالب وذلك ما بندي الجزء ويري دريبا فكان تطهور مرك لا أقرب مبسوط لنا إقرار لا أقربت بها عينك لا أقربت ما بس يكيد وجهها فليسرى عينك استاستا سمو سيسرى ما ناس كان بمني ولا سيدا استبقى سريع سمنا وشاء سيدا لا أقربت ما بس يكيد وجهها فليسرى عينك استاستا وكيد وأنا بشاء كرم فأنزل الله تعالى. وبه حدثنا أبو بكر أبي شيبة وأبو زهير بن حرب كلاهما عن إسماعيل بن إبراهيم قال أبو بكر قال حدثنا ابن علية عن خالد قال حدثني الوليد بن مسلم عن حمران عن عثمان قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من مات وهو يعلم أنه لا إله إلا الله دخل الجنة. وبه الدليل على أن من مات على التوحيد دخل الجنة بعض بيان كدير كدليل دي فدي خبر باندي سكون سوق مرسي فالتوحيد باندي دخل الجنة دام الأخرجي وجنته. دا السنة والجماعة المذهب باندي عقيدة دا السنة والجماعة دا كده كم تا التوحيد كلمة نصيب أو قدرات له. وبه حدثنا محمد بن أبي بكر المقدمي قال حدثنا بشر بن أخو المفضل قال حدثنا خالد حزاعي عن الوليد بن بشر قال سمعت حمران يقول سمعت